سلام صحابي. اليوم غنعاود لكم على القصة ديال واحد السيد والخير ديالو اللي كيدير مع الناس فين غادي يوصلوا. ولكن قبل ما تنساوش ديروا سبسكرايب وجيمو كومونتير قبل ما تساليو القصة. في يوم من الأيام في واحد القرية صغيرة في الصين كانت واحد السيدة سميتها تساو. كانت مرأة لطيفة وفقيرة وما عمرها تدمرات بسبب هاد الشي أو بسبب حياتها. صعد اليوم وغتكون الفاكهة طابت على ما يجي راجلي. كان السيد تساو خدام في واحد المدينة بعيدة وما كيقدش يجي عند مرتو دغيا، وكان كيخدم مزيان باش يكسب الفلوس. واحد النهار وصلها واحد الخطاب من عند رجلها. سلام لالا، نتمنى تكوني مزيان. هذا خطاب ليك من عند راجلك. شكرا بزاف. دخلت لداخل وحلت الخطاب وهي تقول قرب يرجع للدار وغادي يكسب الضعف هاد المرة بسبب العمل الجاد ديالو. هادي خبر مزيانة، خصوصا مول ما بدات التقضية في الدار كتسالالي. كانت السيدة تساو كتساين غير فوقاش يرجع، وواحد النهار خرجت تجمع الفاكهة باش توجدها ليه، ولكن تصدمات مور ما لقاتها دبلات. لا، امتى طرا هاد الشي؟ ودابا ما عنديش حتى بزاف اللي ناكلو. بقات السيدة تساو كتاكل غير ديك الفاكهة اللي جمعات وداك الشوية اللي مازال ما خسر، ولكن بريا بدا كيتسالي ليها داك الشي اللي بقى. ما بقاش بزاف ويرجع، ولكن فيا الجوع بزاف. كان السيد تساو راجع لدارو كيفكر في مرتو كيغني وهو ناشط وفرحان في الطريق. غتفرح بزاف مرتي منين غتشوفني، غنوريها العملات الفضية اللي عندي. وبين ما هو غادي كيتمشى وهي تبان ليه واحد المرا مقلقة جالسة حدا الطريق وبحال كيعرفها فشي بلاصة. هذه السيدة لي، ما عرفت مالها جالسة هنا. مشى عند السيدة لي وما عجبوش الحال يشوفها كتبكي. سيدة لي، مالكي جالسة هنا ومالكي تسبكي؟ واش عندك شي حاجة؟ سيد تساو هذا، أنا هنا حيت عييت، ما عنديش فلوس، ما كليتش وما لقيت ما ناكل، وحتى الإيجار مازال ما خلصتو، ومول الدار كيهددنا بلي حيجري ليا أنا وبنتي. كان راجلها كيخدم في نفس المدينة مع السيد تساو، ولكن ما عرف عليه والو. واش عارفة بلي راجلك خدام معايا في نفس المدينة؟ كيفاش؟ واش صيفط معاك شي خطاب ليا ولا قال لك امتى غيجي؟ لا، ولكن صيفط معايا الراتب ديالو باش نعطيه لك. شافت فيه السيدة وهي مصدومة، كانت بحال إلا شي معجزة طرات لها. واش هادشي بصح؟ شكرا بزاف. فرحات السيدة لي بزاف، والسيد تاو تا هو عجبو الحال وحس بالرضا من جهة راسو، وبقى كيضحك وهو كيشوف فيها غادا كتجري. دابا كي غادي ندير نقول هادشي لمرتي؟ كمل طريقو ووصل دريا، وفاش دخل فرحات مرتو بزاف ومشات كتجري لهندو تعرض ليه. رجعتي دغيا. شاف السيد تساو في مرتو وجاتو مبدلة، لاحظ أنه ملامحها شاحبة شوية وسولها شنو طاري لها، واش واقع شي حاجة، وهي تقول ليه كل شي. ما بقى عندنا ما ناكلو من غير واحد شوية د الروز، واش ما تخلصتيش مزيان؟ تخلصت، ولكن تبرعت بيه. كيفاش؟ يمن عاود ليها السيد تساو كل شي شنو طرا فاش كان راجع في الطريق.
سمحي لي بزاف، ولكن راه ما قدرتش نخليها في ديك الحالة ونمشي بلا ما ندير حتى شي حاجة. لا لا ماشي مشكل، درتي غير اللي عليك. غادي نطيب عصيدة ديال الروز هاد الليلة، وغدا ان شاء الله نفكروا في شنو غنديرو. شاف السيد ساو مرتو كتاكل العصيدة بشوية وبهدوء. ابتسمت وهضرات معاه، ولكن هو عرف انها ماشي هي هاديك ومقلقة. وفي العشية وهي ناعسة بقى كيفكر فشنو غايدير. شوية وهو يتفكر بطاطا الحلوة اللي كتنبت في الحقل ديال السيدة يانغ، وهو يقول مع راسو ولكن هذه غتسمى سرقة وما نقدرش نديرها. ولكن فاش شاف مرتو بقى تيفكر وهو حاير وتيقول مع راسو واش ياخدها ولا ما ياخدهاش. ومن بعد فاش يكونوا عنده الفلوس يدفع الثمن ديالها. داكشي اللي كان، وجد راسو ومشى للحقل في الليل. وفي ديك الليلة السيدة يانغ وصات ولدها تاو باش يحضر الحقل، ولكن تاو كان جاهل برد بزاف وهو يقول مع راسو الجو بارد والملل بزاف والداخل دافي، نمشي ندخل بحالي حسن لي. مشى دخل بحالو وجلس حتى العافية كيسخن، ولكن شوية وهو يسمع واحد الصوت في شكرير. هذا المعلم ديالنا مالو هنا، وشنو جاي يدير في هذا الوقت؟ جلس سيد ساو قدام الدار ومقابل مع العافية وهو مغمض عينيه وحزين بزاف. واش ممكن ناخد شوية د البطاطا من عند السيدة يانغ؟ غير شوية اللي ناكل أنا ومرتي باش يلا نقدر نخلص هاد الشي. بقى تنشوف فيه تاو وهو مندهش بالكلام ديالو وكيسمع المعلم اللي كان كيهضر بحزن، وهو قرر يعاونو بلا ما يعرف. سيد ساو، ها كيفاش؟ واش هذا شي شبح؟ انت راجل مزيان وكنظن ماشي مشكل الا خديتي شويه د البطاطا. اوه، ولكن واش هذه ماشي سرقة؟ لا لا، هادي ماشي سرقه، الا كنتي ناوي غتخلص من بعد ماشي مشكل. واخا، شكرا بزاف الشبح. مشى السيد ساو يجمع البطاطا وبقى كيضحك تاو، وهو قرر يمشي تبعو يعاونو. كان السيد ساو ما كيعرفش بزاف في البطاطا وما عرفش يعزل الحبات اللي مزيانين. سير في النهايه الجهه الشرقيه ديال الحقل، غادي تلقى تما البطاطا اللي مزيانه. وهكا عجبو الحال بزاف بالزهر اللي عنده، وجمع بزاف د الحبات د البطاطا وشكر بزاف الصوت المجهول اللي عاونو، ورجع بحالو لدارو وهو كل التري مع راسو. هادشي كيضحك، خلاص رجعت انا بحالي للدار. ولفت ليه في الصباح عاود تاو كل شي لمو اللي تدهشات بدوك الاخبار، وهي تقول لولدها مسكين دايما كيواجه شي حاجه صعيبه، يلا نمشيو نزوروه اليوم. كانت السيده يانغ عزيز عليها بزاف السيد تاو، وهي تقرر تاخد شويه د البطاطا وشويه د الماكله المزيانه ليه معاها. وفاش وصلوا لتما سمعوا السيد زاو كيهضر مع مرتو وكيقول لها هاد الحساء بنين ياك؟ بنين بزاف، يلا زيد كون مزيان. وهو يقول لولد امه ماما راه عندهم ماكله مزيانه، ولكن علاش سرق لينا من الحقل؟ وهي تقول ليه امه تاو اجي لهنا. بقاو كياكلو مسترجم وشافوا انه ما كاينش حساء فوق الطبله. كانوا الزوجان كيديروا راسهم بلي البطاطا الحلوه حساء زوين، ولكن هما مساكن ما عندهم والو. بعد المرات
كنديرو شي حوايج باش نحسو بالسعادة. يلا زيد ولدي. مشات السيدة يانغ وبدات كتدق عليهم وكتعيط ليهم: سيد زاو، سيد زاو، واش راك هنا؟ وهي تقول مرتو: اوه، غير نكونوا صريحين ونقولوا لهم بلي غادي نحرصوهم في هذا الشيء. وهكا حلوا الباب وهما متوترين. صباح الخير، جينا انا وتاو باش، ولكن دغيا قطعها الاعتراف السيد تاو بشنو طرا ديك الليله اللي فاتت، وزاد قال لها: انا كنوعدك غنعطيك الثمن ديال اي حاجه خديتها. سيد تاو، انا عارفه شنو درتي. وقالت وضحت ليه شنو طرا، وحاول تاو انه ما يضحكش وتدهش السيد تاو. بلا ما تقلق من جهه الفلوس، هاك هاد الماكله اعتبروها عمل طيب. شكرا بزاف، عمرني ننسى هاد الشيء اللي درتي معايا. وهي تحل السيده ليه هي وبنتها. جات تشكر السيد تاو على داك الشيء اللي دار معاها، وهي تقول ليه: شكرا بزاف، حنا مازال حيين ومازال عايشين في دارنا بسبب داك الشيء اللي درتي معانا. شكرا حيت وصلتي لنا الفلوس اللي عطاك راجلي. فلوس؟ أين فلوس؟ داروا كاملين وهما يلقاو السيد لي واقف حدا الباب. كان شاف بنته ومرتو داخلين لعند السيد تاو وهو يسمعهم كيهضروا. أين فلوس عطيتو يوصل ليكم؟ علاش كتهضروا؟ أنا هاي الفلوس مازال معايا هنا. وهي تدهش مرتو وحسات بالحيرة بحال راجلها. ضحك السيد تاو وشرح لهم شنو طرا وشنو دار مع العائلة ديالي. مشان عندو السيد لي وشكرو بزاف وعطاه الفلوس. ماشي مشكل، انا فرحان بالمساعده. ابتسم السيد زاو على كاع داكشي اللي طرا الايام اللي فاتت، حيت كان كريم وظريف وكلشي رجع عليه باش يعاونو دابا. داكشي علاش ديما تفكروا باش تكونوا ظريفين واخا ما عرفت شنو يطرا، كما كيقولوا اللي درتيه غيرجع لك. نتمنى صحابي تكون عجباتكم القصه ديال اليوم وتكونوا استفدتوا. قبل ما تمشيو ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب. الى اللقاء، بيزو.